إذا بالنسبة للتلاميذ هذه السلسلة الأولى في الرياضيات جدا مشترك الدرس ديال لي غاسين كاري. داكور، حاولوا تنقلوا هاد التمارين وتخدموهم. التمرين الأول إكرير سون كاردينال، يعني بدون هاديك لا راسين اللي مكتوبة هي لا كاردينال. غيدويغ يعني حاولوا تختزلوا هاديك الكتابة. ميم شوز بوغ ليكزيرسيس 3 حتى هو غيدويغ. exercice 4 rendre le dénominateur entier، يعني نحاولوا نديرو ديك لي زيكسبريسيون اللي كاتبين دابا هاد الكتابه، نحاولوا نتخلصوا من لا راسين كاري في لو دينوميناتور يعني في المقام. يلا حاولوا تخدموا هاد التمارين وغادي نطرقوا مباشره نحاولوا نخدموهم نشوفوا التصحيح. وقفوا دابا الفيديو وخدموهم، عاد من بعد عاد شوفوا التصحيح. اذا التلاميذ الاعزاء نحاولوا نخدموا هاد لا سيري، نتمنى تكونوا خدمتوها من قبل عاد تشوفوا هاد لا سوليسيون ديالها. داكور، دونك اكزرسيس قالك اكرير سون كاردينال. اش كتعني سون كاردينال؟ سون كاردينال ستادير نكتبوهم بلا راسين كاري. غنشوفوا الاولى، دونك الاكزرسيس الاول راه فيه سهل، الصعوبه هي كتغادي وكتمشي من الاول حتى للرابع، من بعد في السلسله الثانيه تكون اكثر صعوبه من هاد الاولى هادي. دونك pour la racine carrée de 5 plus 11 est égal à la racine carrée de 5 plus 11 c'est 16 est égal à la racine carrée de 4 au carré est égal à 4. D'accord? Voilà. Deuxièmement, 4 fois la racine carrée de 2 au carré est égal à 4. La racine carrée de 2 est égal à 2, donc fois 2 est égal à 8. Donc attention, maintenant plus 3, racine carrée de 3 au carré. Donc elle est égale à 4 fois 2 plus 3 fois 3. هذه à quoi est égal؟ Donc هذه شحال كتساوي؟ هذه غتساوي لنا 8 زائد 9 شحال كتساوي؟ 17. D'accord? C'est égal à 17. La troisième, la racine carrée de la racine carrée ديال 80. دونك فاش كيكون عندنا هاد الكتابه هادي شكون كتكون الاسبقيه في الخدمه؟ كنسبقوا هاد راسين كاري اللي في الداخل. دونك هادي تيغال راسين كاري ديال 9 او كاري تيغال راسين كاري ديال 9 او كاري هي 9. دونك تيغال راسين كاري ديال 9. Racine carrée de 9 est égal à de même, il y a la racine carrée ديال 3 au carré est égal à 3. D'accord? Pour la quatrième, donc racine carrée ديال 1 plus la racine carrée ديال 64. كنعرفوا بأن 64 est égal à 8 au carré. Donc est égal à racine carrée toujours de 1 plus racine carrée ديال 8 au carré. هادي شحال غادي تساوي؟ تيغال راسين كاري ديال 1 بلس 8 كي تيغال راسين كاري ديال 9. كتعرفوا بأن راسين كاري تيغال هنا راسين كاري ديال 9 هي 3 au carré تيغال 3. D'accord? Pour la dernière في l'exercice 1 عندك لا راسين كاري de la racine carrée ديال 625. اش كان خصنا نشوف واحد الملاحظه بالنسبه ل 625 تيغال 25 au carré تيغال لا راسين كاري ديال لا راسين كاري ديال 25 au carré تيغال لا راسين كاري ديال 25 تيغال شكون هي 25 هي 5 au carré تيغال راسين كاري ديال 5 au carré تيغال 5. دونك هذا pour l'exercice 1. Pour l'exercice 2. Exercice 2 حتى هو ماشي شي حاجه ماشي صعوبه. دابا نكتبو في الاولى عندنا راسين كاري ديال 6 ملتيبلي بار راسين كاري دو 2 فوا لا راسين كاري دو 3. هادي اش غنطبقو عليها؟ تيغالا راسين كاري دو 6. حنا غنديرو نحاول نجمع هادو فوا راسين كاري ديال 2 فوا 3 تيغالا racine carrée de 6 multiplié par la racine carrée
6. هنا شنو طبقنا هنا قاعدة racine carrée ديال A fois la racine carrée ديال B est égal à racine carrée ديال A fois B. داكور. هادي اللي طبقنا هنا عطاتنا racine carrée de 6. داكور. دونك هادي كوا est égal racine carrée ديال 6 au carré est égal à 6. الأولى. La deuxième, racine carrée de 5 multiplié par racine carrée ديال 20. ناقص شويه ديال الملاحظه، خصنا هنا 5 وعندنا هنا 20. 20 كو تيغال 20. 20 تيغال 5 فوا 4. داكور. racine carrée de 5 غتبقى في بلاصتها multiplié par la racine carrée ديال 5 فوا 4. هذا غادي نفككوها القاعده اللي قلنا اللي في الاول دابا باش خدمنا قبل. تيغال racine carrée ديال 5 multiplié par racine carrée ديال 5 fois racine carrée ديال 4. مفهوم؟ قلنا نفس القاعدة racine carrée ديال A B est égal à racine carrée ديال A fois la racine carrée ديال B. هادي اللي طبقنا. عندنا 20 est égal à 5 fois 4 هي 20. عندنا غادي نعزلو racine carrée de 5 fois racine carrée de 4. D'accord. Donc هنا à quoi est égal? Est égal à racine carrée ديال 5 au carré multiplié par شكون هي 4 هي la racine carrée ديال 2 au carré. هادي à quoi est égal? Est égal à 5 fois 2 est égal à 10. نقدروا نخدموها كاع بلا ما ندوزوها الطريق بطريقه اخرى تعطينا ميم ريزولتا. غادي نديرو هنا ايكال. هادي اوتر ميثود مبغيتش ندوزو هنا بهاد الطريق. نقدروا نقولوا تيغال racine carrée ديال 5 fois 20 تيغال racine carrée ديال 100 تيغال racine carrée ديال 10 au carré تيغال 10. احنا لقينا ميم ريزولتا. داكور. L'essentiel c'est qu'il faut appliquer les règles de la racine carrée. D'accord. Pour la troisième maintenant, dans le verre. Racine carrée de 18 sur racine carrée de 6. هنا شنو عندنا؟ هنا à quoi est égal? C'est égal à racine carrée de 6 fois 3 sur racine carrée de 6. ردوا البال معايا هنا اش غادي يوقع. هذا نكتبوها نفس الطريقة نفككوها. هنا نخرجو راسين دو 6 ونخرجو راسين دو 3. سي راسين كاري دو 6 فوا راسين كاري دو 3 sur racine carrée de 6. دونك هنا كنسامبليفيو وكتبقى لنا تيغال راسين كاري دو. علاش كنسامبليفيو؟ إلا بغينا نجمعهم racine carrée de 6 sur racine carrée de 6 est égal à 1. Donc ça t'attira, quand ça simplifie 1 fois racine carrée de 3 est égal à racine de 3. On le juge avec l'exercice qui me le rend. Donc là, racine de 32 sur racine carrée de 8 est égal à racine carrée de 8 fois 4, oui, sur racine carrée de 8. هذه أكو تيغال ميم شوز اللي درنا هنا غنفكوها. تعطينا racine carrée de 8 multiplié par racine carrée de 4 sur racine carrée de 8. Donc غنسامبليفيو براسين de 8 égal à racine carrée de 4 ou racine carrée de 4 est égal à racine carrée de 2 au carré est égal à 2. D'accord. الخرا في داك l'exercice 2 هي racine carrée ديال 25 sur 9. هنا attention هنا عندنا racine carrée جامعة كلشي جامعة le numérateur et le dénominateur est égal à نجمعو تيغال racine carrée ديال 25 sur racine carrée ديال 9. شكون هي racine carrée de 25 est égal à racine carrée de 5 au carré sur racine carrée ديال 3 au carré est égal à 5 sur 3. Pour l'exercice 3. Donc
6 3. دونك فاش كيقول لك ريدوير هنايا، دونك اش كتلاحظوا هنا؟ شنو هادي وشنو هادي؟ هادي غنخدمو على شكل ايدونتيتي روماركابل صافي. دونك ا est égal à 1 plus racine carrée de 3 au carré. اش كتعرف في ليدونتيتي روماركابل؟ عندنا ا بلس بي كاري، راه شفتوهم في الثامنة حتى في السبعة أظن. أ زائد بي أو كاري تيغال أ أو كاري بلس 2 أ بي ستادير 2 أ بي بلس بي أو كاري. كنطبقو هاد ليكريتور هادي غنطبقوها هنايا. سا دون كوا؟ تيغال 1 أو كاري بلس 2 فوا 1 فوا راسين كاري دو 3 بلس راسين كاري ديال 3 au carré. نحاول نخدمو هادي تيغال 1 بلس 2 fois 2 racine carrée de 3 plus 3 est égal à 4. 1 plus 3 est égal à 4 plus 2 racine carrée de 3. Donc هاد l'écriture هادي كتولي هكا مفيهاش داك لو كاري، كتولي bien réduit. Pour B, B quoi est égal à racine carrée de 7 plus racine carrée de 3. نديرو لها la même identité غنخدموها est égal à racine carrée de 7 au carré plus 2 fois racine carrée de 7 fois racine carrée de 3 2ap plus racine carrée de 3 au carré est égal à هادي شحال au carré est égal à 7 plus 2 fois racine carrée de 21. 3 fois 7 هي 21 كتبوها كاع fois 7 fois 3 باش تبان لكم مزيان plus 3 est égal à 7 plus 3 c'est 10 plus 2 fois racine carrée de 21. هادشي اللي عندنا بالنسبة للجوجة. بالنسبة للثالثة عطانا سي كوا تيغال racine carrée de 3 plus racine carrée de 2 تيغال racine carrée 3 moins racine carrée de 2. هادي اش كتلاحظوا فيها هنا؟ هادي سي اون ايدونتيتي، هي لا تروازيام ايدونتيتي اللي هي a moins b facteur de a plus b à quoi est égal a au carré moins b au carré. كنطبقوا هذه هنايا في هذه العمليه هذه في هذه ليكسبرسيون هنا في هذا السي داكور. هذا كوا تيغال تيغال لا راسين كاري دو 3 au carré moins racine carrée de 2 au carré est égal à شحال هذه تيغال 3 قلنا racine carrée de a au carré est égal à 3 moins 2 est égal à 1. D'accord. هذه بالنسبة للسي. باقي لنا دي. بالنسبة لدي توجور عندنا باردون دونك هنا دي peut égal à 1 sur 3 plus racine carrée de 3, oui, plus 1 sur 3 moins racine carrée de 3. D'accord. أجينا فاش كيعطيك هاد الكتاب اش خصنا نديرو؟ خصنا نوحدو المقام، يعني خصنا نضربو المقام في المقام باش نضربو هذا في هذا وغادي تعطينا اش غادي تعطينا؟ غادي تولي لنا ليكريتور كوم سا تيغالا ليكريتور غتولي هكذا تيغالا 3 moins plus racine carrée de 3 multiplié par 3 moins racine carrée de 3. ضربنا هذا اش بقى لنا؟ غادي نضربو هذا فاش في هذه تدير 3 moins racine carrée 3 plus عاوتاني هذا في هذا plus 3 plus racine carrée de 3. داكور. فاش كنديرو هذا ضربنا هذا في هذا، اذا في التالي غادي نضربو هذا في هذا، هو هذا اللي عطانا هاد ليكسبرسيون. عاوتاني هذا في هذا هو اللي عطانا هاد ليكسبرسيون هادي. داكور. غنحاول نخدمو هادشي. دونك اش عطاتنا 3 موان دونك هنا 3 بلس 3 سي 6 اش تعطينا موان راسين كاري 3 بلس راسين كاري 3 سي 0. دونك غتمشى هذا مشى مع هذا الله يهني. بقات لنا هادي اشنو هادي غنطبقو فيها ليدونتيتي روماركابل. هادي ليدونتيتي روماركابل غنخدمو غتولي لنا 3 au carré moins
racine carrée de 3 au carré. Donc, quoi est égal à 6 sur 9 moins 3 est égal à 6 sur 6 est égal à 1. D'accord? On va voir les résultats. On va voir d'abord l'exercice 4 immédiatement. Exercice 4. Exercice 4. Donc, est égal à. Donc, on va rendre le dénominateur entier. Donc, هذيك سبب لك هنا راه هي نيت هذيك خصنا نردو اونتي ولكن نفس الطريقه نخدموها هنا دابا. دونك غير فاش كيما قلنا عندنا 6 racine carrée de 2 sur 3 racine carrée de 6. Donc باش نتخلصوا هنا من الدينوميناتور هنا اش خصنا نديرو؟ خصنا نديرو فاش في لو ميم في هاد لا racine carrée ديال الدينوميناتور c'est-à-dire 6 شوف racine carrée de 2 sur 3 racine carrée de 6. شنو درت؟ ما درت والو. غادي نضرب في واحد العدد شكون هو racine carrée de 6. غادي نضرب لو نيميراتور و لو دينوميناتور فوا لو ميم نومبر. اش عطاتنا هنا؟ دونك عطاتنا هنا 3. شوفوا معايا الدينوميناتور 3 فوا racine carrée de 6 au carré. وهذه اش تعطينا 6 فوا racine carrée ديال اش؟ ديال 2 فوا 6. 2 فوا 6. D'accord? Donc, à quoi est égal? est égal à 6 fois racine carrée ديال اش كتلاحظوا 2 à quoi est égal 2 fois غتولي 6 غنفككوا ديك جوج غتولي جوج في 3 فهمنا وتعطينا هنا 3 فوا في 6 هاد راسين كاري دو 6 او كاري تيغال 6 وهاد 3 راه بقات في بلاصتها بقات لنا 6 هي بلاصتها اش بقات لنا جوج ها هي دي اش بقات لنا جوج في 3 كنفكوها علاش درنا هاد الكتابه باش تعطينا واحد ليكريتور اللي هي 6 في راسين كاري ديال 2 او كاري فوا راسين كاري دو 3 sur 3 fois 6 c'est donc هنا attention هنا كنسامبليفيو اش بقات لنا 3 دونك هنا 6 مشات الله يهنيها هاد 6 الله يهنيها بقات لنا 3 ردوا البال معايا هادي راسين كاري ديال 2 او كاري شحال هي 2 فوا راسين كاري دو 3 sur 3 دونك فعلا حنا قدرنا نتخلصوا من لا راسين كاري اللي كاينه في الدينوميناتور on a pu se débarrasser de la racine carrée في le dénominateur وعندنا le dénominateur c'est un nombre entier d'accord شوفوا الجوجه donc الجوجه نخدموها 2 plus racine carrée de 3 sur 5 racine carrée de 2 هذه اكوا تيغال دونك اشنو قلنا غادي نضربو في الميم نومبر هنا الميم راسين اللي عندنا هنا تولي 2 plus racine carrée 3 غنضربو في واحد العدد شوف 5 فوا racine carrée de 2 غنضربو هنا في racine carrée de 2 حتى هنا غنضربو في racine carrée de 2 هاهي دي ضربنا في نفس العدد دونك هذا اش غادي يعطينا 2 racine carrée de 2 plus racine carrée ديال 2 fois 3 بلا باش تبان لكم مزيان كاين اللي مازال ما تمكنش من هادو باش تبان ليه الكتابه دونك درنا عمليه النشر هذا في هذا زائد هذا في هذا صافي k facteur de a plus b est égal à k fois a plus k fois b d'accord est égal à هنا اش تعطينا 5 fois racine carrée ديال 2 au carré راه كنحاولوا نبسطوه ما امكن باش كلشي يستوعب هنا اش عطاتنا هنا عطاتنا 2 racine carrée de 2 plus racine carrée de 6 واضحه 2 fois 3 ها داكور هنا اش بقات لنا racine carrée de 2 au carré هي 5 fois 2 هنا عندنا واحد دونك تبقى لنا هكذا نيس اون فوالا ليسي كوم سا 5 fois 2 سي 10 وهنا 2 racine carrée de 2 plus racine carrée
بلس 6 صافي. شحال واحد يقول لك خصنا نجمع جوج مع 6، لا ما كنجمعوهمش، علاش؟ لان في الجمع ما كنخدموش، كنخدموها في الجداء بحال هنا كنجمعوهم، هذا في هذا كيتجمع، هذا في هذا كيعطينا 6، ولكن هذا زائد هذا ما يمكنش يعطينا نجمعوهم. داكور. دونك عندنا اش بقى لنا 1 sur racine carrée de 7 plus racine carrée de 2. هادي اكو انتغرال. دونك هنا شنو قلنا في هاد الحالات؟ دائما خصنا نضربو في لو كونجيغي. لو كونجيغي ديال هاد العدد هو racine carrée de 7 plus 2، المرافق كيتسمى المرافق. شوف مازال ما درت والو، غندير هنا racine carrée de 7 plus racine carrée de 2. شنو قلنا؟ غادي نضربو في المرافق. المرافق ديالو هو racine carrée de 7 moins racine carrée de 2. دائما لو كونجيغي، نعاود نذكركم في لو كونجيغي هذا باش تبعوا معايا مزيان. لو كونجيغي ديال شي عدد اللي هو مثلا راسين كاري ديال ا بلس راسين كاري ديال بي ايكالا راسين كاري دو ا موان راسين كاري دو بي. داكوغ. الا عطانا عاوتاني هذا وقال لك جبد ليه لو كونجيغي وفا هكا كتبوا نيت هو ديالها. اذا هذا لو كونجيغي ديال هذا، وعاوتاني هذا لو كونجيغي ديال هذا. داكوغ. الا عطاك هذه الكتابه كتكتب ليه هذه، والا عطاك هذه كتكتب ليه هذه. دونك حنا شنو درنا؟ وشكون هو الهدف؟ هو باش نحصلوا على المتطابقه. المتطابقه اللي كتبنا ديالو هي ديال ا بلس بي فاكتور دو ا موان بي ايتيغال ا او كاري موان بي او كاري. خصنا نحاولوا نوصلوا لهذه الكتابه هذه. داكور. اذا هنا شنو درنا؟ ضربنا في هذا العدد. اذا حتى هنا خصنا نضربوا. الا ضربنا هذا العدد في واحد اش غيعطينا؟ غادي يعطينا راسين كاري دو 7 بلس راسين كاري دو 2. هادي اكو انتغرال. شكون هادي؟ دونك راسين كاري دو 7 بلس راسين كاري دو 2 نخليوها كيما هي، ولكن هنا تعطينا ا او كاري موان بي او كاري تاكال راسين كاري دو 7 كاري موان راسين كاري دو 2 كاري. دونك هادي اكو انتغرال تاكال راسين كاري دو 7 بلس راسين كاري دو 2 سور هادي او كاري اش تعطينا 7 موان 2. اش كتعطينا في التالي؟ 7 موان 2 هي سي 5. تعطيك racine carrée de 7 plus racine carrée de 2. J'espère que ça va. Donc غنخدمو دوك بقاو لنا جوج ريس 2. شوفوا معايا 2 plus racine carrée de 2 sur 3 moins racine carrée de 2. دونك كيما كيكون المرافق ديال هذا شكون هو؟ هو racine carrée ديال هو 3 plus racine carrée de 2. D'accord? Est égal, toujours, est égal à 2 plus racine carrée de 2. Facteur de quoi? وهنا 3 moins racine carrée de 2. مازال ما درت والو. اش غادي نضربو قلنا؟ نفس العدد. العدد هو المرافق ديال هذا هو 3 زائد. دونك هنا كان ناقص غادي يولي زائد. كان ناقص هذاك اللي غادي نضربو غادي يكون فيه زائد 3 moins plus racine carrée de 2. وهنا غادي نضربو في نفس العدد اللي هو 3 plus racine carrée de 2. دونك هنا اش خصنا نديرو؟ الفو ديفلوبي. اش تعطينا هنا 2 fois 3 غنديرو هنا لا دوبل ديستريبيتيفيتي 2 fois 3 plus 2 fois racine carrée de 2 عاوتاني plus racine carrée de 2 fois racine plus 2 fois 3 عاوتاني racine carrée de 2 fois racine carrée de 2 تعطينا 2 fois 3 ياك plus 2 racine carrée de 2 2 fois racine plus عاوتاني هادي في هادي تعطيك بلس 3 راسين كاري دو 2 وهادي في هادي تعطيك بلس راسين كاري دو 2 او كاري راسين كاري دو 2 فوا راسين كاري دو 2 هادي تعطينا ايدونتيتي روماركابل هي 3 او كاري موان راسين كاري دو 2 او كاري. سا دون كوا؟ غادي نحاول نفصلو 2 فوا 3 6 هادي في هادي زائد هادي تعطيك 2 racine carrée de 2 plus 3 racine carrée هي plus 5 racine carrée de 2 جوج زائد 3 هي 5 راسين باش تفهموها مزيان. واخا نوضحوها تيكالا 2 بلس 3 الكل راسين كاري دو 2 عملنا براسين كاري دو 2 بلس اذا راسين كاري دو 2 او كاري تيكالا 2 وهنا شحال تعطينا 9 موان راسين كاري دو 2 او كاري تيكالا 2. هادي كتعطينا 6 زائد 2 شحال قلنا 6 6 on a 6 plus 2 ça donne combien 6 plus 2 est égal à 8
داكوغ متبعين معايا 6 بلس 2 تيغال وهنا 2 بلس 3 تعطينا 5 راسين كاري دو 2 سور 9 موان 2 هي 7 وهذه هي ليكريتور ديالنا اللي عندنا في هذا داكوغ جيسبيغ كو سا مارش et on passe à la dernière. دابا حتى ملي تخدموا دابا ملي تشوفوا بحال هادي دابا خدمتوا وغلطوا فيهم بعدا خدمتوا في هادي وغلطوا فيها حاولوا توقفوا الفيديو هنا وحاولوا تخدموا هذا ما تشوفوش ديروا ان ايفور لان كل ما درتي ان ايفور كتمكن من العمليات هنا كتضبطهم مزيان. دونك هنا عندنا راسين كاري دو 6 بلس راسين كاري دو 2 سور راسين كاري دو 6 موان راسين كاري دو 2. دونك هادي اش غنديرو هنا غادي نضربو في لو كونجيغي المرافق توجور. هنا راه كنخدمو غير بالمرافق راسين كاري دو 6 موان راسين كاري دو 2 وهنا راسين كاري دو 6 بلس راسين كاري دو 2 فاكتور. هنا غنضربو في نفس العدد اللي هو راسين كاري دو 6 بلس راسين كاري دو 2. المرافق ديال هذا هو راسين كاري دو 6 بلس راسين كاري دو 2. اش كتلاحظوا هنا الفوق اش عطاتنا هادي ا بلس بي فاكتور دو ا بلس هي ا بلس بي او كاري يعني كتعطينا راسين كاري ديال 6 بلس راسين كاري دو 2 او كاري. هي غنطبقوا عليها المتطابقه ديال اش المتطابقه اللي نخدموا هنا دابا هي ديال ا بلس بي او كاري ياك تيغال ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. غنطبقوها هنا اش غتعطينا باش تعطينا هنا هادي في هادي تعطينا راسين كاري ديال 6 كاري بلس 2 فوا راسين كاري دو 6 فوا راسين كاري ديال 2 بلس راسين كاري دو 2 او كاري. هاهي هادي راه هادي راه راسين كاري دو 6 انها نفس العدد هنا سيغ لو كونجيغي. هنايا عاوتاني نضربو هذا في لو كونجيغي اش كيعطينا راسين كاري دو 6 موان راسين كاري ديال 2. غادي نحاولو نفصلو هادشي مزيان. دونك راسين كاري دو 6 او كاري هي 6 بلس 2 فوا راسين كاري ديال 12. نورمالمون غادي نحاول نخرجو واحد هنا راسين كاري دو 6. ردوا البال معايا غادي نديرو راسين كاري ديال 3 وهنا راسين كاري ديال 2 وهنا راسين كاري دو 2 باش نخرج هاد 2 عاوتاني هنا داكور بلس راسين كاري ديال 2 او كاري هي 2 سور شوفوا معايا مزيان سور راسين كاري ديال 6 هنا او كاري اتونسيون هنا تعطيك 6 موان 2 داكور est égal 6 plus شحال plus 2 هي شحال هي 8 plus 2 راسين كاري ديال 3 فوا 2 هادي كتعطينا 2 داكور. راسين كاري ديال 2 او كاري تيغال 2 sur 4 دونك كو تيغال 8 بلس 4 راسين كاري دو 3 sur 4. اش كتلاحظوا هنا غادي نعملو الفوق ب 4 تيغال 4 فاكتور دو 2 بلس راسين كاري ديال 3. شوف التعميل عملنا باش 4 8 تاك 8 تيغال 4 فوا 2 ها 4 فوا 2 كتعطينا 8 4 فوا 1 كتعطيك 4 راسين كاري دو 3 sur 4 وكنديرو لا سامبليفيكاسيون اي سا دون كوا كتعطينا في التالي كتعطينا 2 بلس راسين كاري دو 3. جيسبيغ كو سا مارش. وبالنسبه دابا نديرو السلسله الاخرى غتكون فيها شويه ديال الصعوبه شويه اكثر من هادي راه سهله. الله نتمنى التوفيق لجميع التلاميذ. ما تنساوش دير ابوني بالنسبه للفيديو باش اي فيديو يخرج جديد غتوصل به. يلا عانكم الله.